اقول لك حبيبي، صار 4 اشهر من تزوجنا ولسه ما رايحة لاهلي، اريد اروح اشوفهم. حبيبتي، مو هسه، خليها كم شهر بعد، خلي يصيرن 6 اشهر واوديش لاهلك. ما صار لنا 4 اشهر من متزوجين ذاك اليوم. يلا هاي هي حبيبي، بكيفك. واقول لك حبيبي، احس روحي دايخه. ها صدق؟ هاي شنو هاي؟ شو ما تروحها هاي يا معوده؟ هسه شو اسوي؟ انا راح اجيب دكتور واجي. اقول لك عين، هذا اخوك ايش بيه؟ دكتور اخوي شني؟ هاي مرتي، وثاني شغله انا المجابه، غير انت تعرف دكتور. اي صحيح، وهاي حامل بالشهر الثامن. يا شهر الثامن يا معود؟ صار احنا 4 اشهر من متزوجين. والله اخويا ما ادري، بس هاي مال 8 اشهر. تاكد تاكد، جد صار لك متزوج، ويلا في الله. ولا شو معصري؟ شلون حامل بالشهر الثامن واحنا صار لنا 4 اشهر من متزوجين؟ فهميني. ها حبيبي، انت صار ايش قد من تزوجتني؟ 4 اشهر. زين، واني ايش قد صار لي من تزوجتك؟ هم 4 اشهر. اجمعهن ايش قد يصيرن؟ يصيرن 8 اشهر. هي صدق، عذريني ظلمتك يا معصري.